أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي سخر لكم البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. البحر نعمة من نعم الله جل وعلا، وكثير من استطاع أن يسخر هذه النعمة بأن يستخرج منها هذه الحلل ويأكل منها اللحم الطري، والبعض فهمها فهما آخر ودخلوا في هذا البحر لكي يرتكبوا فيه بعض المعاصي. ظهر الفساد في البر والبحر، فالفساد في البحر قد يكون باختطاف السفن أو أن يفعلوا أشياء تكون محرمة في الشرع فيفعلوا بهذا الإثم، سيعم على الجميع. نسأل الله السلامة والعافية.